وليد اثبت على انه احسن مدرب تاريخ كره. وكنا فمنا حنا. لعبنا finale. انا قطعت للشيلي انا. نيجيريا اليوم ما قدرش تخلق فرصه، شيء لا يصدق. grand match ديال الركراكي. surtout وليد بحينا معاك. ما تختبرش بزاف هاد la CAN وملي وقفنا عليه. على قبل هذيك اللقطة خصنا نديروا عليها ضجيج، حنا كيديو لينا وسط بلادنا. الدراري حركوا لنا داكشي ديال البطوله، البلاغات. قلت لكم نيجيريا ما خلاني. هذا حلم ديال الشعب. ما عرفت مالها معاه وليد، تبدل 360 degrés. فين كنتي يا وليد؟ وهذا هو وليد اللي كيلعب اللاعب المناسب في المكان المناسب، وبقى فيا الحال. هذا الجيل هذا غيكافئ بزاف ديال الاجيال ديال قبل منه. سعيد بطل افريقيا، ال finale اللي ما قدرش يجيب لنا وليد كلاعب بلادنا، ما كاينش اللي غادي يحيدها لنا. نبيل بشقو، يا سلام. سعيد فتاح، يا سلام. حمزة برزوق. يا سلام. بودكاست في 90. انتهى الكلام. فين هو هاد حمزة عاوتاني؟ غتلقاه تيقرا عاوتاني في شي dictionnaire ديال تيقرا على نيجيريا دابا، ديك اوسيمين واش خاصو يطلع في ال half space وهذيك، فهمتيني؟ بحال ولفتي انت الطوموبيل والله بقى راكب عليها شي واحد. يلا جيبهم من lavage انا. هي فيها lavage لداخل الراس. lavage لداخل فيها شي واحد كيخرج كيبدا يخسر. الراس هي اوتوماتيكي داك الشيء، فهمتيني؟ لا شي اذاعة نتفرجوا، دير الرباط دير الرباط. حمزة ولي عندهم هذا الشيء ديال الشوفاج وداك اللعيب. عيط عيط اخويا حمزه، عيط لحمزه. انا غير حتى هو عقل الله لك انت مريض، الله يلقى ليا باش نقول لك اسمح لي ما عيطتش لك اخويا، ما فهمتيني. عيط ليا فاش نكون مريض. انا راه بغيتك تموت، انا راه ما بغيتكش تمرض. طيب لي اخويا شي واحد. ال gingembre ديال مزيان المعدة ياك. انا بناتي بانت لي فيه خسارة الوزن، خسارة الوزن، ورجعوا اخويا البيك اخويا رجعوا. مزيان يا حمزة حتى يعالج الاكتئاب، راه والله المقاوم الامساك. الاخر هذه. يلا ديار ياك. لا صاحبي. العكس. هي العكس صاحبي. يا القبض. ترى مع الفؤاد. اخو الصرف اخويا، تيعطي على الحلاق حمزة لما انت. علاش تفراني؟ علاش تفراني وسط الشارع؟ hold cap هبط هذاك. هبط hold calm لينا hold calm، ما عرفتش هبطها. انا عارفين برالي اخويا حمزة راك هو الربح. كنا جايين كندعيو معاه وحق الله العظيم، ها هو سعيد نقولوا يا ربي عاوتاني يا ربي. غير ويموت ولكن ما بغاش، واش يبقى مريض. كيحيى لينا في المغرب. واش يبقى مريض شي 4 ايام انت ما بغاش. راه خويا كنت تهضر، كنت ما تهضر. لعبتي الكره، انا ما لعبتي الكره. والله العظيم. انا اول مرة نسوق في اخبارك في انا طلعت معاك دابا واحد même pas 10 minutes، راني جاب الله كون ما كانش الطوموبيله stable وراني دابا راك وراني ميت. وغادي نمشيو اخويا حمزة دابا باش نربحوا جوج تونيات ديال l'équipe nationale officielle. يلا دير شي تفرفيرات انت. هذا. الروبيكس مهدي، برافو الروبيكس، الي الروبيكس. الروفيكس كاين الروفيكس. نمشيو دابا الثاني. فر. عينك يا هاو. فر. the green man 11 حتى هو climatisation، bravo. وغنمشيو عاوتاني العشرة باش نربحوا ثلاثه، غادي يربحوا تونيات ديال l'équipe nationale من عند كيا oui. والشروط سهلة العشرات، تمشي ال post لي en collaboration دابا مع كيا ماروك في انستغرام، دير abonner la page كيا ماروك وطاغي جوج عشرانك. هادي غنجيبوها سعيد هذا هنايا يا ربي يا ربي. وانا ريكي غتولي تبان ويا فتاح. اللي ما نقرع الله يعافيك، واللي ما نعلق الله يعافيني. تنطلب من الوالد واللعابه والعشران شي عفو من عندكم. اش تقول اصاحبي؟ هادشي عفو. بغيتي شي رساله؟ رسالة عفو. رسالة عفو. مسينا وليد. مسينا وليد ما صافي خليهم شعروا. خوتكم وغلطوا، خوتكم وغلطوا. ايوا كنا فمنا حنا. السوداني فين؟ السوداني فين؟ الي بولو. الي الي الي. يا سيدي بولو. الي الي الي. يا سيدي بولو، يا سيدي بولو. الي الي الي. علي المطراوي، علي المطراوي، علي المصراوي، علي المصراوي، علي العيناوي، علي العيناوي، علي العيناوي، علي العيناوي، علي سيماري، علي سيماري، علي سيماري، علي واحد علاوي، علي الزلزولي، علي الزلزولي، علي الزلزولي، علي الزلزولي، علي حكيمي capitaine علي ديالنا. حكيمي، علي حكيمي، علي حكيمي، علي دياز، علي دياز، أوه، علي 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 دياز، علي. هتساوي كل شيء. علي العندليب، علي العندليب، علي العندليب، علي العندليب، علي مسينا، علي مسينا، علي مسينا، علي مسينا. بلال خنوس، بلال خنوس. أوه، علي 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 بلال خنوس، بلال خنوس، أوه، علي علي علي. ما نسينا حتى واحد، ما نسينا. علي اخو مش، علي اخو مش، علي اخو مش، علي اخو مش، علي إيجامان، علي جمال، علي جمال، علي جمال. يوسف نصيري، يوسف نصيري، أوه، علي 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 يوسف نصيري، علي نصيري، أوه، واه. بن محمود، علي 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 بارك الله على خويا رشيد. علي أول شيء. علي رشدي، علي رشدي. أوه، علي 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 فرحات، علي كريم. أوه، علي علي علي. الله يجزاك. ماستر سميتو الماستر. كريم وفرحات. كاين علامة، علامة. كريم الله يعطيك. الصراحة تحية لهم كاملين، اللي نسينا يسمح لينا. وسير يا بونو الله يرحم الوالدين، وسير يا بونو الله يرحم الوالدين. الله يعطيهم الصحة. برافو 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 برافو. فرحتونا، الله يفرحكم. امين يا ربي. صافي دفعنا داك انا التليفون. اخويا راه نسيتو اخويا حمزة نسيتو. المطالبين مدت لي بالصلاة. مضافي والله يمد لي مضافي، المضافي ولا نعلق فيها هذيك المضافي. الشيلي انا قطعت للشيلي انا. ليه يقول لهم ليه؟ قراي على الشيلي والله والله. صيص الاخر قول لهم. شي وحق الله. شوف ان شاء الله فينا نديو la coupe باذن الله وقرعنا الى نخرج للزنقه الله يلقيها. شوف شوف. الطواقي يا وحق سعيد. الله تتنغوفل وغنبقى شهرين 3 شهور جيو صوروه ما تصوروش غنقول لكم فاصل من هنا. تتصور معنا؟ متخفجين. لا ندير شي لعيبة المهم ندير نقدر ندير perruque كاع الله هاني يا يشفيك. سعيد. ندير المهم ما عنديش الشعر. كامل غنديروا ديال الشين ولا تيلصق. perruque كامل. perruque والواحد. هذاك اللي تيلصق غتجيب لنا وغنلصقوه بصح نعسو به. لا جيب لنا عرفتي بطل. يخفك شي واحد انت. جيب لنا بطل، عرفتي هذاك اللي تيلصق. بطل عند اش كنوليو بطل عنده في اللوان. اللعابه ديال الراجا نزير عقلتي نزير. لا، تحية لخويا تحية لخويا نزير. نزير. كان هو واحد اخر في الراجا جوج. ما عرفتش شكون اللي قال. نزير. كانوا بزاف كانوا قرعوا كاملين واقيلا. غادي يوقف ان شاء الله العمر. عمره يمكن. يمكن. والله خصنا تاعنا سعيد من هنا. من هنا العمر ان شاء ان شاء الله. الله شي باك مزيان من هنا نشوف فيه كاملين. رمضان قرب ان شاء قريب الله. ان شاء الله. الله يدخل عنا بالصحة والسلامة. امين. لا دابا ما كاينش شي حل. وراه قلنا لك رسالة استعطاف مسيليه من عند وليد en personne. وحنا راه وليد صافي بحينا معك. صافي مالك على هاد الحبس مالك. راه شي حيد لك الحجبان وليد انت. داكشي اللي درنا معاه. شي والله زعما تكون فيديو الله يعفو عليك. ابغي انا ذاك ابغي. لا، بالعكس، بالعكس، بالعكس. وشوف حنا حتى حنا خصنا نوفيو ضروري. ضروري نقول نشوفوا بلاد. مزيانش عليها انا كاع ما مزيان عليها اصلا. خصنا شي قانون بعدا، خصنا نعيطوا لشي محامي اخويا، نقولوا نشوفوا شي ليه ثغره، الا هربنا كيفاش شي ثغره واش عندنا شي شي ثغره متابعه قانونيه، فهمتي؟ دابا نتوما تضحكوا والله حتى عندكم التقريع عاديه ياك. عرفتي نهار نبقاو نشوفوا بعضياتنا نولوا بحال المسونان فانا. ترى تناطيح حنايا غادي نبداو، فهمتي؟ لا ما يمكنش. عشان سعد تضحك كيقول انت، فهمتي؟ كتولي انت بعدا مرتك كتجري عليك، بنتك ما تعرفكش. يعني انت عندك شباش كديره بحالك، كنت عندك مشكل. تولي بحال يعاودوا ديال الشعر كاين شي شريط انا صافي فرصه اخيره. من تما لتركيا انت دوز. هذا باغا يمشي يحيد هو واحد الشعر عندي باغا يمشي. من تماك عند خونا. عند شوف شنو تعطي باش انا غادي نوض، انا عارف وانا هو امتى. مع الفيتامينات دغيا. ندوك انت واحد خلوك تختار فين تمشي. والله تندير التحسينه ديال زياش انا تولي مع شي بيضه كروازيه اخو سعيد. والله شي كاين rasoir بالرب هذا الحلقه الجايه كاين rasoir. البيض تولي البيض كروازي، فهمتيني؟ ما هو بلدي ما هو رومي، فهمتيني؟ والنعم بيض النعم. بيض. صحاب كانوا مخلد اللحيه هكاك. عارف هذيك البيض اللي فيها الجمحاح، عرفتيها؟ تبقى في اوزود، عرفتيها؟ توقعات ولا شنو؟ توقعات. واحد ما جبتو. جوج بيناتيات جبتهم. انت سير تريح مع راسك كتجبد. ثلاثة لجوج قلتي. انا اللي قلت واش 3 تمسطي؟ 2، انا اللي قلت 3 2. انا هو اللي قلت 3 2، انا قلت لك تعادل وبيناتيات. جبد. بيناتيات. واحد. وتعادل جبتها. لا، تعادل بيناتيات. تو بالرب تا عندي نقطة تما، بالرب العظيم تا نقطة والله عندي. ما دي نص نقطة ما ديهاش. ماتش هو اللي غيديسيدي دابا، هذا الماتش الاخر غيديسيدي بيني وبينه ياك. ما سعيد صافي out. انا out. انا بعد التحدي اللي داير من اسنان ولا تنخربق انا. اجل واحد 4 4. عقش بك واحد الوقيته في بيناتيات، عقش بك سعيد. شي 20 كان. بديت كتموتيفي بنيجيريا. لا شوف. 20 راسو ديرها. انا وحق الله العلي العظيم اللي ما غادي نشري perruque الله يلقى لي. لا انا ما نقدرش نبقى نقرا صح. ضرب بنتي قالت لي والله ما نبقى نشوفك. عليا كتشوف. ما مورا الماتش عيطات ليا بالبلاصه. زعما ما كاينش شي اختلاف كبير زعما. انا déjà قرعت ولكن ماشي بحال اللي دابا. راسك كي جا. عادي. الواحد عادي. كاع قرعنا واحد. والواحد عرفتي شحال صافي درنا فيها؟ العشرين الواحد. لا، اخر تقريعه. ماشي هذيك اللي كنتصور فيها انا، ماشي انا راك تقريب ليها شويه اخو سعيد، فهمني؟ ترى ما عمرك قربتي ليها بتاتا. ياك انت فين ضارب شحال واحد؟ واحد كاع حتى الماس، الماس. نص. شريت العجل واحد النهاريات ما كنا كنفصي على راسك، عاقل عليك انا. ما كان عندنا ما يدار انا وحجي في هذيك هو النس وحنا بداو بديت كتصبروا في بعضياتكم. نصبروا في بعضياتنا تما، عرفتي؟ خديت فيها ست ماتشات هذيك. نتوما عارفين راسكم زعما في انا راه ما عرفتي ما قرعتش من 2002 درت ديال رونالدو. تجيك واعر انت تقرا وجهك جربتي صغير. هذيك ديال رونالدو؟ درتها في 2002. ومشوا اول حاجه غنديروا غنربحوا بلاي ستيشن. بلاي ستيشن خسر كلشي. ربحت البلاي ستيشن. تعطلتي على 20. كنا طامعين فين نديوه ولا كنا. تعطلتي على 20. يلا خويا دير لي l'application خويا شنو. يلا. سير سعيد طلع. سد عينك يلا، سد عينك، سد عينك يلا. حبس. دير صبيع. فرافيرو فرافيرو. بس. دير صبع دير صبع. قهوه دور. هذا سميتو مهدي تنيفاس، قال حلقة 55 أول ظهور الأخ حمزة بورزو. سمية مهدي. مهدي تنيفس 52 95. مهدي تنيفس. مهدي تنيفس، مهدي. تنيفس يا سكرين ما لنا. خويا مهدي. صافي خويا بصحتك اخويا. انت خويا تبقى تنفس مع هادي، هاي تنفس مع راسك اخويا. صيفط لينا اخويا في انستغرام باش صيفط لنا النمره ديالك. باش نتواصل معاك السي اشرف غلام. عندك 5 السوايع صيفط فيهم. والله جا باغيين الدراري، والله ما عندنا. لا لا لا. شنو هو؟ لا ترى مقرعين حنا، راه غنبقاو في الدار بزاف، راه خصنا باش نلهيو الوقت. حمزه. انا عارف. نطلعوا لطماريز. الحليب التومه وهذوك الوصفات ديال العرب. زيت اركان. هذوك اللي ما تيصدقوش، عرفتيهم اللي تجيبوا زيت عليك والله الكيف، حتى زيت مزيان. الكيف. المازوط. دير كلشي. زيت الكيف. يعني الشيء اللي كيقول يا عباد الله غنديرو ما غيصدقش. تاخذ ديال البترول حمزه والله ما ينوض لك. عرفتي مع هاد البرد وغادي بزاف واش يقرمع فيك. والله تينبل لك دماغك في البرد هذا. سير سير اخويا سير. adaptation. بداو يتعاونوا لكم الذكور هذيك انستغرام. بالعكس. بالعكس. انتوما والله ما تخرجوا بزاف، انا تنخرج بالشعر. سعيد انت اللي معرض. لا راه نمشي الشينوا من تريني انا دابا، نضرب على الاعصاب الكونفو يا. شهر خرجتي ليا جور. دابا فتاح اللي ما كتخيلوا يجي يشبه. قلت حتى واحد باش ما نقول لك، ما نجبد حتى واحد، انت حامض. انا لك حمزة ان شاء الله، ان شاء الله. هاني لك مزيان. شكون واعر حمزة أنا. والله انت حسن صاص انت. بريس ويليس قبل ما يمرض، فهمتيني قبل. والله ما تعرفتي انت. بريس ويليس. بريس هو تيقول بريس. بريس ويليس. ماشي بريس، بريس. بريس ويليس يا علاوت، كان مغني واعر واخا. والله الا ما مغنيش. les albums اللي عنده اللي تيخرج. واعر. surtout الاخر، disque الاخر. ما مات، قلت مات دابا. مات. لا راه مرض. مريض، الله يشافيه مسكين. دابا انا عارفهم تغلطوا لك اخويا سعيد. واش خطا واش طلعوا عليا؟ قول لي. الله عليك برشا سعيد، حاشا. يلا سير. كنموت عليك اخويا. تيدوي على الفيس، هو تيدوي على الفيس. بريس ويليس ممثل. اجي دابا، اجي. لا انت ماشي ممثل اصاحبي. ولكن كاين واحد شكون المشكل يقول لك راه كبير. مخرج هذاك اصاحبي، مخرج كبير. وكاين مشكل كبير الا كنتي كدوي على الفيس كيسحب لك بقى عايش. وعلاش قلت لك انا مات؟ واش فهمتيني؟ الا كان كيقصد الفيس، عرفتي الفيس. ما مشيتي بعيد. الفيس بحال ما الفيس قرع. والفيس معروف. الفيس معروف. انت نوض لابس شي ليفيس بعدا باش تهضر. اسكت، ريح مع راسك. سير. الفيس بس ديك الوقيته ما كانش. حمزة قلب عليا الله. سير اخويا، سير سير، هضر. الفيس ولا الفيس. هضر. يا وصلنا للفقرة ملكه التوقعات مع والله الا العشرة حنا فرحانين. والله. وشوفوا والله الا حنا فرحانين، وشوفوا والله الا ناشطين. والله الا. والله إلا ناشطين. خايف علينا. اخويا حمزة بندر لينا. الصباح وانا نبندر اخويا، الصباح وانا ما تنعرف نبندر وما تنعرف ندير والو. والو. الكره بندر. اهدى راه زنطره غادي تنفس شوية. اللهم كن ما حشمتش نشطح برا. شطح الله يلا. الله يشطح برا. شطحتيني لهذيك. اشطحت في الكواليس الدراري. خلاص. حيدي ال matériel. هيدي ال matériel درت لي الشقيقة ساعة. افرح يا الله يتفرع وضرب السلامة وديال الداوديه. تحية للداوديه. تحية لاختي زينة. oui. صافي حيد انا بيتي تشوف. صافي أنا بيتي، صافي. داير فتحت منك. كلينيك. تما ولا مالك انت؟ ها تيسيل. قاري تماك ولا شنو؟ ريح صافي. كيف اقطع اقطع، لا اخنا الاستوديو واد. واحد قال لي انا سعيد كتشمش الروائح ديما طالعه من تما. الله يسعد برا. ما تسعيد. يا راسك واحد السؤال، الا كذبت والله ما ندوي معاك الخل. شكون اكثر واحد تبرز لينا في هذا الاستوديو؟ شكون؟ انا؟ شكون؟ انا متفق، ماشي مشكل، خليه هو يلا قول. المتبرز راه معروف شكون هو المتبرز. سي الانطاكي. هلكتينا اخويا، ما كاين فين نكذبوا. فين ما بغي نصورو تبرز. بعد بغيت عندي. يلا سير سير اخويا دابا. ومشيو دابا لفقره ملك التوقعات مع السي اشباك. التوقعات هو انت زعما مالك التوقعات؟ لا ما بقيتش. والله انت ملك التوقعات برا، شي انا هو الراجل فيكم هنا. ما الفقرة اسم ديالها واعر، انت راه ماشي هو. نيويورك. والله يسلمك والله. نيويورك. كيتوقع. حتى نيويورك. شي ناس شي قرع بيدو ما كنت واحد. انا الزين. رينا. اخت هاد الرباح كاملين خديناها. إيه. صافي مشي الله يعاونو هذا اش باغي. انا راه جبت النتيجة حمزة. 1-1. النتيجة. شي 1-1 انت يا صاحبي، خرج في عينيك. لا راه المطرق، راه المطرق. راه داك السكوتش، راه داك السكوتش، راه داك السكوتش راه تصار علينا عاوتاني. الصغيرة ديالو غيبقى. ها هي ها هي. والله جيت واعر بالموضوع. والله ما تخسروش. واش بغيتي توحل؟ خلينا تبقى علينا التبرعات. يلا نقطة نقطة، اعطيني الترتيب، اعطيني الترتيب. شوف المرتبة الاولى. شحال؟ 11 نقطة، تابعك حمزة 7 النقاط. هذا. والكينغ 2 باين. واخا كنتي بوحدك في هاد المشاركة جيت. سير. نيكو في اخبارك قبل منك. علاش نيكو. زعما علاش؟ عرفتي اتاكاك هذاك اتاكاك ما تقول ليه والو. مالو؟ قال لك واخا تشارك بوحدك حتى تجي تلخ. راه كاع تحية ليا السي صالحي، راه ولي كاع تقرا بوحدك كنتي الثاني راه قالت لي. شوف هو في الحياة الواقعية. الصبعان. سعيد هو كيجيب من 10 في المسابقة، راه ما جاش هو الاول. سعيد ما عندوش معاه. انت ما عنديش مع والله. l'examen والو، ما عنديش مع داكشي ديال الامتحانات. سير اخويا سير. donc العشران دائما ملك التوقعات. مع CH Bank. تقدروا bien sûr تدخلوا دابا ال description ديال هاد la vidéo، تدخلوا لل site ديال chgames.ma فين تقدروا تلعبوا وديروا ال pronostic ديالكم باش تكونوا من ال10 الاولين في ال finale ديال نهار الاحد اللي غنكونوا فيه حنايا. ان شاء الله. فيما تفكر في ال finale انا غادي، وان شاء الله الا كنتو من ال10 الاولين في ال classement ديال ملك التوقعات في chgames.ma، الاولاني كيربح PS5 وتسعود الاخرين كاين بزاف ديال الجوائز، كاين casque، tenue، hoodies، بزاف ديال اللعيبات اللي تقدروا تربحوهم. نمشيو لل classement. المرتبة الاولى علاء الدين فايز 110 نقاط، المرتبة الثانية بدر برغاشي ب 85 نقطه. بان لي علاء الدين فايز غادي كثيري. المرتبة الثالثة مصطفى الوردي 80 نقطه، الرابع يونس العيادي 75 نقطه، 75 نقطة خالد المجاطي 75 نقطه، انا فلوس حمزه، انا فلوس عقلتي كيف لعب، انا فلوس. تحية ليه. شهيد بن عمار 75 نقطة تا هو، خالد بورشك تا هو 75 نقطه، بوسته 75 نقطه، يوسف ازيرار اسماعيل 75 نقطه. عرفت شحال من واحد 75 نقطه؟ بزاف. donc العاشر هو ازيرار اسماعيل 75 نقطه. هادو هما ال10 الاولين في وتبارك الله عليهم، ال classement. تبارك الله عليهم. وبرافو تبارك الله الدراري، عليهم. ناضين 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 الدراري. donc دخلوا ديروا pronostic ديالكم، بقى لكم هذا الماتش فين تقدروا تراترابيو باش تجيو في ال classement ال10 الاولين ديال ملك التوقعات في chgames.ma. دابا غادي نمشيو نشوفوا شكون اللي يربح معنا ال pack ديال ال hoodies ديال CH Bank. كما كتعرفوا العشرين ها هو. البالون وال tenue. كسكيته كسكيته، بالون. سواريز. زواريز، tenue ديال المنتخب والشال العشرين باش تمشي نهار الاحد ان شاء الله ناضي. اما دابا وصفارتك تما. وصفارتك. صفارتك تا هي كاينه صفارتك. أوه، محمد داودي، برافو محمد الداودي اللي كيربح معانا pack ديال les hoodies ديال CH Bank. شوف ثاني علي محمود. علي محمود. وكيفاش علي محمود؟ حمودي هذيك حمودي oui. محمودي. علي محمودي. محمودي oui. كيعادلوا ندوزو بينالتيات. تا واعر، ماتش غيكون متكافئ. ترى برافو هذا جاب. ترى واعر هاد السيد. علي. ما رضيتوش الدراري. ومرة اخرى العشرين، جوج منكم غادي يقدروا يربحوا معنا هذا ال pack ديال ال hoodies من عند CH Bank. يكفي تمشيو لهاد ال publication اللي en collaboration مع CH Bank، طاكيو جوج ديال العشرين ديالكم وتمشيو ديروا abonner لل CH Bank في انستغرام. برافو، شكرا CH Bank اللي كانوا معنا partenaires في هذه الحلقة وفي la Coupe d'Afrique كامله. كنشكروا bien sûr. واش كنتي بغيت دير دوك الصبعان؟ لا، بغيت نجرب واش انت واعد. ايش هذا الجمال والله. اش هذا الدلال. والله واش هذا الحلال. الحمد لله oui. والله الا نهار زعما. نهار كبير، فرحانين. اللهم لك الحمد. كنعيشوا اسعد ايام حياتنا والله العظيم، الحمد لله. اللحظة اللي كنا كنتسناوها. عشناها صغار ودابا حنا الحمد لله كنعيشوا فيها كبار دابا هي. تفكرتي ديك 2004؟ عقلت بزاف. واعر، كتعرف نيفادا، كتخرج نيفادا بالليل. والاحتفالات. كتفرج في نيفادا في l'écran كبير اللي كتف لا، كنتفرجوا في الدار ولي كنخرجوا. كتخرج موراه. كتخرج موراه، تلاقى حدا الحمام. حدا ساحة الحمام. الو تي لا يديها بتلاقاش معاك. الدوليز تعجبك. هذيك ال rond-point لا تعمر الدنيا تماك اجواء. كاين زين الحمد لله، اللهم لك. الحمد لله. ماتش كما توقعناه كان اصعب ماتش في هاد la CAN. لا. ما ماتش عامر بزاف، صعيب صعيب بزاف. فيه التحامات. فيه كل شيء زعما الصراحه. فيه ال rythme طالع. فراقي بانوا فراقي صحاح اخويا حمزه، لا نيجيريا لا المغرب. ماتش تكتيكي بامتياز اللي تفوق فيه الناخب الوطني ديالنا وجرهم ال plan de jeu ديالو لانه ما قدروش يوصلوا للبطوله. ايزولينا اللاعبين اللي قدروا يشكلوا علينا خطر، حبسنا la progression ديال الكره من القدام. حلولهم كانت معدومه. هجوميا كانت معدومه mais مع المستوى الدفاعي لعبنا مع une équipe compacte، une équipe solide، كتعرف شنو كدير بالكره، حتى هي عندها لاعبين بمستوى عالي. الصراحه. Surtout milieu دوزنا لعبنا finale. وما تفرجت انا في الماتش ديال l'Égypte والسنغال، انا بانت لي بان نيجيريا اقوى من السنغال بمراحل، وكنت كنقولها لك اخويا. بصح. على ك équipe كندوي على équipe، mais ملي كندوي على individualité اكيد على السنغال تا هما يا نبيل عندهم لاعبين قويين، عندهم لاعبين surtout في la deuxième partie وفي la troisième partie اللي يقدروا يديروا لنا مشاكل. mais هذاك ماتش اخر، حنا الحمد لله، حنا الحمد لله كنحتفلوا دابا مع العناصر ديالنا والمجهودات اللي قاموا بها العناصر ديالنا، مجهودات الجبارة. وكان شوية ديال التحفظ اننا كان ممكن اننا نحسموا الماتش في 90 دقيقة ولا في 120 دقيقة، كون كانت عندنا حلول هجومية متعدده، لان الحلول الهجومية ديالنا عيات والحلول البديلة ما قدراتش دير نفس تلعب بنفس ال rythme. يعني دخلات في واحد الايقاع مرتفع، sauf خلات وليد يدير واحد التصور اخر، هو انه يعتمد على la puissance ديال ايغامان في بلاصة الزلزولي اللي تستنزف الطاقة ديالو. قال ممكن على ان الماتش داخل في ال physique بزاف، يعني كاين beaucoup de contacts، كاين هذاك الشيء، كان ممكن خاص شوية المهارة، la technicité ديال ايغامان مع القوة ديالو، كان ممكن يقضي الغرض في هذاك le côté. Mais ما التصور ديال وليد هنا ما خدمش، ما خدمناش هجوميا. اللي خرجنا ايغامان من ال box باش دخلنا نصيري كان ممكن الحل ديال بن صغير كان ممكن يكون حل افضل. Oui. على العموم الوليد هو الادرى ب la forme ديال اللاعبين ديالو، والتدبير ديالو ديال المباراة كان رائع كبير. انا اللي كنت كنتمنى هو اننا ما نعيشوش هذا ال stress كامل هذا اخويا. stress بزاف زعما. تعذبنا. من دقيقة واحد حتى صفر l'arbitre. ماتش كيخلع من البديه سعيد، من البديه. دابا انت يا اخويا نبيل juste après الماتش، يعني من بعد الماتش بربع ساعة ولا ثلث ساعه. باقي كترعدوا الدراري. والله الا باقي. عرفتي راه حمزة سقل في بيتي. لا وستي ايغامان فين تزكلات دخلنا الشك شويه. انا كان كيسحابني ضربه برا الكادر، لا هي راه قاصه. قاصه الحيد الجول هذيك المباله. كاين عندنا بونو تبارك الله. وعلى ماتش عندنا السبع. Oui عندنا السبع على القرص في الماتش، على القرص خويا ياسين. تبارك الله. عرفتي قلبي بدا كيضرب بواحد الطريقة ما زعما في بيناتيات، وليت كنقول يا راه نقرعوا ها يلاه ما والله اجبد اخويا سعيد انا ونبيل حضرنا البينالتيات contre اسبانيا. Terrain وسط مورا بونو، مورا بونو نيشان، كنا مورا بونو. والله ما حسينا بال stress اللي حسينا به اليوم. اليوم ما عرفتش علاش، يمكن حيت كنا كنقولوا شوف بلادك عاوتاني قدام الجمهور ديالك، كتكون تخرج مع اسبانيا ماشي شي حاجة زعما مونديال، لعبتي huitième فهمتي وبقيتي مع الصبليون. Mais اليوم كتقول لا، وحتى على المستوى، حتى على الاجواء نبيل، حتى على المستوى ال feeling، الاحساس. باش ما كانش عندنا احساس باننا غنضربوا اسبانيا في بينالتيات. انا وقت والله العظيم كنا حاس صافي غنضربوا، وتنقولوا والله ما غيماركيو عندنا الصبليون. تنشي حنا من اللور تنقول لك دابا مازال نتوما فاز سعيد، كاين ما كانش محظوظ باش مشى حضر la Coupe du Monde من قطر او ستيران. تنقول لك حنا تنقول تيبان لك بونو بحال سبع بحال مكبر، بحال مغطي poteau كامل، بحال poteau صغير، ما تيبانش للصبليون، كيبان بانه غيزقلها، كيبان لك غادي غيزقلها، ما كاينش. Oui السيد تحية ليه، برافو عليه. واو برافو بونو. يا سيد خويا شكرا. لان الصعيبه في بونو هو انه ما تختبرش بزاف في هاد la CAN، وملي وقفنا عليه لقيناه impliqué وداخل وجاب لنا qualification. بحال هاد الماتشات هادو كتحتاج لجول كبير اللي assurer ك. ال tir الاول ديال لقمان، ال tir الاول ديال لقمان لا بقيت عاقل عليه السيد concentré اخويا في les interventions ديالو برجليه، حتى les passes ديالو اللي كانوا les passes اللي كانوا كيخلعوا كانوا justes صحاح، لا في ال dosage لا ما كدوز من حدا رجل، حتى في les passes longues ديالو حمزة تبارك الله عطاو الحكيمي شرح les relances ديالو. Oui كان مزيان تبارك الله، كان calme. لا كان بونو فهمتي. حتى هو نوعية المباريات اخويا نبيل كتبغي كتحتاج لدفاع قوي ولكن الجول كبير يعطيك ثقة، حتى هو يعطي ثقة للمجموعة، عطيك ثقة نتايا كمشجع. وحنا عندنا اكبرهم الحمد لله. الحمد لله. الحمد لله، وكنلقاو في غير وقيته ياسين اخويا وافضلهم نبيل، حتى اللعابه، حتى اللعابه لقيناهم اليوم اخويا حمزة اللي داروا ماتش كبير في الصراحه. اللعابه défensivement كانوا مزيان، surtout الربعه ديال ال défense راه ما كانوش اخطاء اليوم. عجبوني بجوج les كاملين. بجوج تبارك لا الله. النيف لا مسينا لا حتى حكيمي، واخا ما شفناش حكيمي طلع بزاف من غير première mi-temps اللي شفنا دار واحد جوج طلعات ولا ثلاثه، كيف deuxième mi-temps ما طلعش بزاف. حتى مزراوي ما زعمش بزاف، كان واحد شوية علاش؟ تحفظ. لاعب ضد الفرقة اللي عندها attaque ديالها كلهم rapides وسراع وكويريه. هي اللي خلاتنا عاوتاني حلولنا يكونوا قلال اخويا. لان les arrières ما استفدناش منهم كان بزاف. عندنا تحفظ شويه، الحاج كيدير équilibre لانه كيطلع مزراوي بزاف في les transitions، كتخاف تخاد مع جوده اللاعبين اللي كاين عند الخصم. حكيمي باقي ماشي في ال forme الكبيرة اللي كتخليه يمشي مورا الظهر فهاديك la répétition des fois، فهمتيني؟ دخل في المنافسات على الماتش الثالث، ما لعبش الكره قبل منها شهر ولا شهر ونص. يعني هادو كاملين خصك هاد المجهودات كاملين خصك تحيي عليها حكيمي. Oui. واخد المسؤولية ديال العماده ومسؤولية ديال الشعب، مسؤولية ديال البلاد كاملة على قدها. ما بساهلش، ماشي بساهل. ماشي ساهل. ماشي. الصراحه. وشابو ليهم كاملين. شابو ليهم. على l'effort كامل، على داكشي ما تقدرش تحاسب مع حتى شي واحد اخويا نبيل وسط la compétition، ما حد الدراري تيربحوا تيقدموا هذا المستوى بحال هكا. برافو عليهم. وملبين لنا الطلبات ديالنا. حنا كنطالبوا بانهم يربحوا كيف ما كانت الطريقه، يعرفوا يتعاملوا مع الخصوم، يعرفوا يتعاملوا مع الماتشات، واليوم عطاو للعالم كاع اللي كانوا كيشكوا، بينوا بان المغرب هو الاقوى، كان هو الاقوى حتى داخل الملعب. باش ما بغيتو. و la preuve c'est que الخصم ما شكلش علينا خطر. عطاوني قولوا لي منين شكل علينا tir de loin ديال لوكمان. شكل علينا الخطر غير بسميتو. شوفوا هما نيجيريا وبسميت اللعابه اللي عندهم. هما كانوا حمزة خويا لا هضرتي على نيجيريا، سمعني نقاطعك، هما كانوا احسن منا في milieu terrain première mi-temps. هادشي اللي كنت باغي نقول. première mi-temps كانوا شادين في milieu terrain. متفق معاك اخويا سعيد، لان نوعية اللاعبين، جوده اللاعبين اللي عندهم اخويا هي اللي كتخليك متخوف، surtout ايوبي هذاك اللي خرجوه على قبل ال carton jaune، لانه le plan اللي نجح لينا في الماتش ديال الكاميرون هو ايزولينا هذاك باليبا، تما فين كنا كنقدروا نسترجعوا كواري وكان قدرنا نديروها في quelques ballons، mais ما كانش le ما كان ما درناش le bon ما درناش le bon choix. طرات في كره وحده ديال الصباري اللي anticipa وداها، كان خصو يعطي لدياز ولا يعطي للكعبي، هو فضل على انه يضرب. يعني حتى القرارات ديالنا شوية كون حسنا القرارات ديالنا. deuxième mi-temps احسن. وما عاودناش توفقنا في ذاك ال pressing haut اللي درنا، كان غير الكعبي اللي يقدر ياخذ. تبارك الله. الدراري في ال milieu. الكعبي تبارك الله في ال pressing. في ال pressing تبارك الله، باش يمشي ودير لك l'effort قدام اللعابه الكويريه. حتى par derrière كيفاش كيضغط وكيسترجع، كيضغط على ال sentinelle من اللور حتى هو. وتا في ال première mi-temps خويا حمزة فين ما بيناش قويين، كان ال bloc ديالنا بحال كي défense ما كانش قريب للنيل، فهمتيني؟ كنلقاو واحد l'espace شوية في milieu terrain، علاش هما كانوا تيخرجوها بعض المرات وتتاليميناو في الظهر. مازال deuxième mi-temps ال bloc. لان سعيد لانه tout simplement. لا، في deuxième mi-temps ما بانوش احسن منا في milieu terrain، بان احسن منهم. علاش؟ tout simplement لان اللعابه اللي لاعبين عندهم ف l'axe علاقتهم مع الكره احسن من ديالنا اخويا سعيد، كيعرفوا يتعاملوا، surtout هذاك كالفين، هذاك باسي، هذاك عرفتي اش دار اليوم؟ كيزيد بها. عرفتي اش دار اليوم هذاك اللاعب؟ هذاك راه حمان هذاك في خوار. احسن لاعب في نيجيريا هو هذاك اليوم. كون ما كانش هذاك كون كون ما كانش هذاك اللاعب كون ضربناهم. انا je pense هو العناوي احسن جوج لعابه في النيل مزراوي. العناوي داير grand match تبارك الله. نمره واحد العناوي. grand match العناوي، grand match يعني هو اليوم في milieu terrain. ماشي اليوم، من الماتش ديال الكاميرون، من الماتش ديال الكاميرون. زائد باش نبقاو في الموضوع، زائد la qualité joueurs اللي كاينه، ايوبي، لوكمان. لوكمان والله ما شفتو اليوم اخويا حمزه، واخا ما ايزولاو لا ولا اوسيمين. لان طريقه اللعب اللي كيبغيو يلعبوا بها خويا سعيد كيستغلوا la largeur ديال ال terrain باش ب les arrières latéraux ديالهم تيدخلوا هما ال milieu terrain. كيمشي في ال half space، ايوبي كيطيح، هو اللي كيولي مسؤول على عملية الربط، فهمتيني؟ كاين واحد التنشيط مختلف عند نيجيريا. كيخليها تلعب dans plusieurs scénarios. فهمتيني اش بغيت نقول لك؟ وهنا فين كاينه القوة ديالو. ولكن ما بانتش. ديما عليك la passe اللي entre ديما. les lignes. ولكن ولا ما بانتش. مع الجودة ديال اللاعبين ديالهم كاملين، لا في الخط الخلفي لا في ال premier compartiment لا في ال deuxième compartiment، كتخليهم يوصلوا للمنطقة الثالثة بواحد السلاسة ولا بواحد القوه. La faute اللي كانت واللي فطن ليها وليد هو انهم كانوا كيحاولوا يفورسيو l'axe، وحنا هذاك الشيء اللي عارفين. حنا عارفين بان نيجيريا كتلعب بلا اجنحه، كتبغي دوز من l'axe. في الوقيته اللي بغات تلعب بالاجنحه ما شكلات علينا حتى خطر، حتى فاش بدلات النهج الرسم ديالها ودخلوا داك سايمون ولعبوا لوكمان ك10 وداو هذاك اكور اللي هذاك ادامس داو excentré droit ما ما بانش. ما بغاو يعولوا على les centres الاوسيمان. دازو من ال 4-4-2 à losange ل 4-3-3، ما ما نفعاتهمش. ما نفعاتهمش. بغاو يخترقونا من l'axe، بغاو يخترقونا من الجناب، كاع السيناريوهات وليد كان موجد لهم اليوم. لهذا grand match ديال grand match، grand match ديال الركراكي. surtout défensivement، je pense باللي ماتش كبير بزاف. فكرنا في الماتشات ديال المونديال. من الماتش ديال الكاميرون، كيفاش من الماتش ديال حدينا الكاميرون. من الخطورة ديال نيجيريا هجوميا، شيء لا يصدق، فهمتي؟ شي حاجة لا تصدق مع ال rythme ومع القوة الهجومية ديال نيجيريا في هاد la CAN. كيفاش نيجيريا اليوم ما قدرش تخلق فرصه، شيء لا يصدق. التضحيات ديال اللاعبين. Bien sûr، bien sûr. التضحيات اللي داروا اللاعبين داخل الملعب. اليوم كل لعاب عاطي جوج من راسو. كاينين des tâches كانوا معطيين اللاعبين باش ايزوليو les joueurs clés، ما يخلوهمش تحبس la progression ديال الكره من تمايا. هادشي اللي قلنا قبل بانه غير جودة اللاعبين اخويا نبيل، هي تما فين كان المشكل. Le trio ديال ال milieu terrain كله كان عنده الاستطاعة على انه يخرجها entre les lignes، علاقتهم مع الكره مزيانه، كيلعبوا mouvement، كيلعبوا en une touche، كاين واحد الانسجام بيناتهم، زائد القوة البدنية اللي عندهم. خرجنا غول، خرجنا غول، غول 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 دخل عليك للدار، فهمتي؟ غيقتلك، خرجتي ما عرفتش من التيتاويات، قاتل زعما صعاب، ناس صعاب، ناس فرقه صعيبه. راه شفناها شنو داروا، لعبوا مع الجزائر. Match entraînement. Match entraînement. داكشي علاش كنت كنقول لك بانه اسهل خصم كان غيجينا هو الجزائر. كنا كل يوم كنت استعرضنا القوة ديالنا. كره صورنا قبيلة. الكره مشى. والله الا كنا نكون نصوروا مع première mi-temps. Première mi-temps نبداو نصوروا على 17. باش تفرجوا في هذا الماتش خصهم يحمدوا الله على انهم ما لعبوش مع المغرب. دابا حنا اللي خصنا نقولوا بانهم ما خسروا بالعاني مع نيجيريا، خافوا من يطيحوا معانا. لا. لأنه كتسمع على هادشي اللي كيقولوا هاد الايامات، هادشي راه عرفتي الناس خرجوا بعدوا على المنطق وعايشين في واحد عايشين في واحد la bulle اخويا سعيد، وواحد النرجسية وواحد الله يشافيهم مساكن وصافي، والله يشوف من حالهم. راه خوتنا راه مسلمين تا هما بحالنا صاحبي. ولكن مسطين. لا صاحبي. زعما مسلمين. لا ما تجمعش اخويا نبيل. لا، هادو اللي كيدويو. داكشي اللي مسطين هادو اللي كيدويو. داكشي اللي هادو اللي كيدويو مسطين. عرفتي. واحد سمعت لي قال لك كيحلف، قال لهم لا راه نتوما غتشوفوا التحكيم اش غيدير مع نيجيريا. دابا انا الله يرحم لك الوالدين ابا، انا كاينه ديك اللقطه. المنطق ديالهم بوحدو. شوف، كاينه اللقطة ديال باسي ديال الليد، انا ما ندويش عليها، ماشي بيلانتي. ما ندويش على داكشي حنا. ما كندويش عليها حنا هادشي ديالنا ما ندويش عليه. دوينا على نيجيريا، شنو اللي جا نفس اللقطه، نفس اللقطه، نفس اللقطه. راه حنا داروا عليها حاله، حنا ما ندويش عليها. ممكن نلوموا الاعلام ديالنا ونلوموا راسنا حنا على قبل هذيك اللقطه، لان خصنا نديروا عليها ضجيج اخويا. لا normalement. على قبل هادشي اللي داروا لينا الناس هادو واللي دايرين لنا هاد المصريين واللي دايرين نديروا حنا الضغط. باش نديروا حتى حنا الضغط. ها حنا كيديو لينا وسط بلادنا، ها حنا ما كيتصفرش لينا وسط بلادنا ما مرة ما جوج. اليوم كتقدر تخسرنا، ما عطاناش ديك البينالتي كنقدروا نخسروا. انا في نظري هاد اللقطة ما خصهاش دوز كاع، واخا ربحنا الماتش، واخا لان اليد اعترضت المسار ديال الكره اللي كانت غادا لل poteau. واش اليد مكبره الجسم ما مكبراش الجسم، انا ماشي شغلي. ضربات في اليد. ضربات في اليد. انا ماشي شغلي، انا ماشي arbitre. غادا غادا. فهمتيني؟ انا اللي كنعرف هو ان اليد حبسات المسار ديال الكره، كانت غادا لل poteau، le tir كان غادي لل poteau. وخص الناس يفهموا اليوم ويديروا ضجه ماشي كما كره قلتي. ضربات في رجل وطلعت اليد وندير عليها فوضى ومؤامره شي الفرق فين كاين؟ المؤامرة راه ولات مديوره علينا حنا. كاين في الوعي عاوتاني. ما نطالبش، لا، راه كاين ضغط اليوم ضدنا. ما نطالبش عاوتاني من الاعلام ديالنا على ان هذاك الشيء اللي كيديروه هذوك نديروه حتى حنايا، فهمتيني؟ حنا عندنا ناس شوية عقلاء شوية. وكان هادشي راه ولا لاعب ضدنا، لان دابا الحكم ولا داخل وخايف انه يعطي شي حاجة للمغرب وتسمع عليه هو راه كيحابي في المغرب. هذا راه ضغط خايب، هذا راه ولينا في مصيبة. انا ال finale وليت خايف دابا. ما بقاوش كيتصفروا لنا كاع، ما بقاوش كيتصفروا لنا، كيقول خويا انا ن éviter كاع الصداع، ما بقاش كيتعطانا ديالنا. انت تشوف والحكم انا من مع الحكم يقول لك نعطيهم شي حاجة يبداو يقولوا لي انت داير مع المغرب، وفينا شو مصيبة دابا، مصيبة والله. راه خصنا نوقفوا، خصنا نديروا شي وقفه، شي بلاغ. الدراري حركوا لنا داكشي ديال البطولة، البلاغات ويرتقيو، حركوا لنا الدراري شوية داكشي. هي اكسيون قدك، شو وحدين اش داروا على اكسيون ضربات في اليد وطلعات. جيد فينا كجيد ناعس، جيد فيق معنا جيد اخويا، دير شي بلاغ وديروا لنا شي لعيبة انتم. تحرك الرويسي، تحرك اخويا الرويسي واخويا. هذا دور الاعلام، اش بغيتي انت مديرية التحكيم هي دير هادشي؟ دور الاعلام، هذا دور الاعلام في الضغط. عيطوا الرويسي الاعلام وفي تحويل هذاك بالقشور. فينك بالقشور خويا عبد السلام؟ كبرتي علينا. بطوله بلاغات، بلغوا معنا شوية. توحشتيهم، بغيتي تنتقد والله. ودابا ملي وليت انا قدام 80,000 بغاو ما فرحانين بحالنا بحالهم بحال. انا خايف قدام السنغال، راه غيجينا بيلاتي قدام السنغال، واش ما يصفروش لينا عاوتاني؟ كاين بيلاتي داخل الزلزولي، مالك اخويا؟ كاين، مالوش ما كاينش والله، كاين بيلاتي. ان شاء الله، ان شاء الله يا رب. واخا رجع اخويا سعيد، تخلعتي في الاول بانت لك نيجيريا كتحامي فينا. قلت لكم في الحلقة اللي فاتت، قلت لكم نيجيريا ما خلعانيش، لا بقيتوا عاقلين. بالعكس على حسب الماتش لعبوا به الدراري contre الكاميرون، عرفتوا ما غادي يربحوا اليوم ان شاء الله، وبرافو عليهم. انا ما عندي ما نقول، انا ما عندي ما نقول على الدراري، في خبارك هضرتوا نتوما بارك عليا، داروا كل شيء تبارك الله عليهم. شنو اللي عجبك اليوم؟ شنو كلهم كل شيء. شنو اللي عجبك؟ لا فيا ما ندوي. عجبتك الروح؟ عجبني كل شيء. تاع الروح سعيد، عجبك الروح على جرين. شنو اللي عجبك؟ شرح لينا. عجبني كل شيء، عجبني كل شيء، عجبني هذه الفرحة ديال المغاربة كاملين، اجواء نايم. دابا هو كيلعب في ال poste ديالو عجبوني. لينا بحال هكا ملي دخلتي الغالي نقول لينا ياك هو ما نساوش الغالي. فكرتينا في الدخول ديال تيرغالين، اول مرة نحسوا بالتاثير ديال le changement ديال تيرغالين. كنحييو على برافو عليه، وشحال هادي ما لعب، وعلى التوازن اللي عطى، لان ما نساوش بانه نايل راه هز البوا ديال ال milieu terrain كامل. راه شوف راه لاعب كبير، اش غنقولوا beast يعني، وحش لاعب في ال terrain تما. حتى واحد الوقيته فاش بغى يمشي هو projeter، شو كيفاش عطى ال signal تيرغالين، دار ليه او اجي هنايا عندك dézonner هذيك البلاصة، خليني انا قادر نمشي. وتا في الديال تبارك الله والله بيناتي مع نيجيريا راه تبارك الله راه ما هو الثقة اللي عنده راه كيطا عنده فيه، في راسو ديال ماتش كبير، داخل الثقة، باقي en forme، ما تاثرش بدنيا. شو على الحال كداير؟ والو واجد غادي البيناتي الاول هو. راه هذاك الشيء اللي خلانا واللي ما خلانا ما نربحوش في الماتش اخويا نبيل، هو هذا الشيء، هو الحلول الهجومية ديالنا اللي كانت تدير لنا الفرق. هو قبل من la Coupe d'Afrique exemple ابراهيم دياز اللاعب الاكثر تاثيرا عندنا في الهجوم. شوف الوضعية ديالو كيفاش كان كيعيش مع فرقته، دقائق ديال اللعب قليله، les repères ما كاينينش، يعني اجتهاد كبير من اللاعب ورغبه كبيرة على انه يثبت راسه ويثبت على انه افضل لاعب افريقي ولا افضل لاعب في الدورة. bien sûr. يعني تخيل هاد اللعابه هادو كون كانوا كيدوزوا من forme كبيرة مع فراقيهم وتيلعبوا، وكون حكيمي ما كانش مblessé، يعني هذيك اللعنة اللي كتشدنا ديال الاصابات قبل من اي tournoi majeur، فهمتيني اش بغيت نقول لك؟ يمكن هذا هو déclic، يمكن كيخلي اللعاب على انهم يبغيو يبينوا كثار، يبغيو يعرفوا بان كاين واحد النقائص كيبغيو يتغلبوا عليها ويcamouflيوها. يمكن اخويا نبيل ولي علاش غتلعبوا بهاد l'handicap؟ حيت هذا handicap اخويا نبيل، ولا تخيل هو يلاعب وعنده rythme. شوف انا اللي عجبني ان كتحس بالدراري كلهم عارفين بان هذا حلم الامة كلها، الدراري كيضحيو، حلم ديال الشعب، فهموا. le message على ان هذا حلم ديال الشعب. الدراري عرفوا راسهم على عرفوا انهم لا ما بأن- جراوش، لا ما بريساوش، لا ما ضربوش على ال deuxième ballon، لا ما سدوش les lignes، لا ما كانوش في les transitions مزيان. شوف في les transitions المغرب كيفاش كيرجع، كيفاش كيحامي على ال poteau. راه كاينين des scènes اخويا نبيل اللي خصك تشوفهم. راه تضحيات كبيرة كاينه في الملعب. بنادم كيتحارب، بنادم تحارب. Oui، لهذا بنادم رد حرب. لهذا شكرا للمجموعة على برافو عليهم. على الاداء الكبير اللي قدموا في الدورة هذه، وحنا معاهم حتى المباراة النهائيه، وحنا خلاونا نحلموا معاهم، وحنا مازال تنحلموا. ووليد راه لعبها كلعاب، واخر واحد ما عمرها كانت في التاريخ ديال شي مغربي على ان لعاب لعب finale وهو مدرب ديال هذيك الفرقه. و finale. كنتمنى ان شاء الله على ان ديك ال finale اللي ما قدرش يجيبها لنا وليد كلعاب او دازت à côté، لانه كلشي كيعرف الحيثيات ديال هذيك ال finale، ما كانتش غتخرج من تونس اللي حنا كنا الاقوى وكنا نستاهلوا نكونوا ابطال في 2004. mais هذا العام ان شاء الله في بلادنا ما كاينش اللي غادي ان شاء يحيدها الله لينا. يا ربي. الحمد لله. لا. حنا كلنا ثقة في الدراري ولا في الادارة التقنية ديالنا ولا في الجامعة ديالنا ولا في كلشي، اي واحد ساهر على هذا. برافو زعما. الجمهور حتى هما تبارك الله عليهم. برافو برافو الجمهور، ماتش كبير ديال الجمهور، ماتش كبير، لان اليوم من وحنا يبدا كنا الماتش. في الحلقة اللي فاتت خويا سعيد قلنا بان نيجيريا يلا يلا ضغط عليها وتصفر عليها يلا يلا تخليها شوية تشك في راسها وما تلقاش دوك الحلول ديالها، وهادشي اللي كان. ها هو بونو خونا. السبع. الله يرزق السبع ديالنا خويا، الله السبيع مول الضحكه، مول التفرنيسه. والله الا فرنس ليا مع راسك دابا عشيرك. يا ويلي. تحية ليه. اش كيدير الطايجي؟ يا سي. كاين. الحمد لله، ماتش للتاريخ. وبهاد المناسبة اخويا حمزه، حنا راه قررنا اليوم ما كاينش déplacement، الشوارع عامره. الشوارع عامرة اليوم. جبنا سعيد حتى لهنا، حتى لعندو. الله يلا راه لينا خويا. زيد اخويا اشرف، زيد زيد، راه. وقت المونغ هذا. صافي، البوليس كيدوروا السعيد. والله العظيم. انا اخويا سعيد. بلاتي، ميرسي مولاي اشرف. ونظرا لتواجد امني كبير في شوارع عين دياب قررنا نجيبوه. هي اليوم الاحتفال هاي. اليوم تحتفل اخا سعيد. اش غنديروا للمناضه اليوم؟ والله العظيم العواصر. كتحل بالليل. من هنا ياك ولا من اي والله يلا، والله الا شوف. دخلت كلاصه مع راسك اخي، زوينة والله تا زوينه، تبارك. والله الا ها هي الميني بار ديال دايكو، جابوا لنا الميني بار دايكو. ترى جابوا العشرين، اش من جابوا؟ دايكو اللي يحسوا بينا. هذا اللي غادي يتجوز صافي، راه بقى لي والو، بقات لي الدريه. قولها لي كلاسو. يربحوا دابا، خصهم يتجمعوا دابا، يتجمعوا ويتشاركوا ويتناقشوا. دابا شي بنت مع شي دري هي تربح ويتناقشوا، فهمتي صافي يتزوجوا بعضياتهم. ويتزوجوا. الله يسهل عليهم. أوب. هاي. مزيان. شوية كيبان. هو دابا برزق ولا؟ يا الدراري، والله شي اول برنامج كيدخل لكم ثلاجه برا. بلاش، ها هي تربحوها الدراري تاي. انا ترى نبيل راه انت راه هو الشيء مصور. انا كي داخل كنعيط لي ندوي معاك. انا ساعي دير حدا راسك يا خويا. بقات تماطي يدك تعذبش. ولا فكرة واعرة اخويا سعيد. واعر الله يجزاك. شوف هادشي الوين فيها واعر. والله الا كرومي. هو شي بحال شي coffre-fort هو في شي 70 مليون. هما الاحتفالات اخا سعيد. اليوم نحتفلوا حنا نساليو. ايه على سعيد كتولي تبان. اكون شي انت. انا مولفه. لا فين عمري شتك مقرر. ما بتشوفني. شنو؟ هو انت اخو سعيد كلشي فيلم، كلشي داير. شي خالات هنايا يخرجوا لك. يا سعيد. مبوقل هنا. يلا هذه العشرين باش تربحوا معنا هاد سعيد شاف فيه. سعيد راه هو اللي سعيد حمر فيه. غيشارك اول مرة غيشارك. سعيد قبيلة قلت لي راه ربحوا العشرين ويخشي فيها واحد اللعيبه، قال لها زعما طبعا زعما راه ديالي. ديالي انا هو العشير. لا فيها واحد. فيها الشكلاط. باش تربحوا معنا العشرين هاد الميني بار ديال دايكو، دابا غتمشيو ال publication اللي en collaboration مع دايكو في انستغرام، غادي طاكيو جوج ديال عشرانكم، ديروا abonner لدايكو باش تربحوا معنا هاد الميني بار ديال دايكو. دايكو يلا خويا، هذا زوج جوج. عندك، راك عارف شنو هو وشك باغي تهز. عندك، يلا سير. عندك تقرقب. والله الا عندك. سير. فيها الحلوه. يلا نمشيو نشوفوا شكون الاول. Bien sûr غادي نربحوا جوج ديال العشرة، واحد الاولاني غادي يربح air fryer والثاني غادي يربح ماكينة ديال القهوه. يلا vas-y. يلا سير سير اخويا، air fryer، air fryer، يلا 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 عمر تيربويت X point 54. برافو عمر، تربح معنا air fryer ديال دايكو. مشاو دابا الثاني اللي غيربح معنا ماكينة ديال القهوه. خرو باش نربحوا خصو طواليط. KH. ربح معنا. هو. ما تشوف اندوما كتوصلوا معك. المهم هذا هو راه. هو الدراري هو. هو راه بحال سعيد قبيلة. هو. وقراها، ما عرفتش تقرا هذيك زعما. قرا انت. لا خاص ديك ال cinq راه شي لعيبة ولا قرا بلا cinq تيقرا. خارو هذا. ان شاء الله. ما عرفتش. ممكن يربح معنا ماكينة ديال القهوة من عند دايكو. دايكو شكرا دايكو اللي معنا partenaire في حلقة اليوم. اليوم النهار اخيرا ال finale، شنو الاحساس ديالك اخوي سعيد وانت في ال finale؟ الاحساس ديالي اخويا نبيل بحال جميع المغاربة بصراحة فرحان، برافو للدراري، bravo ال public، bravo المدرب، برافو لكلهم، تبارك الله فرحونا، ونتمنوا هاد الفرحة تكمل في ال match ال finale ان شاء الله، حنا راه معاهم. طيبتي علينا اخوي سعيد. هادشي اللي كاين، طيح دايم في هاد الليلة هذا. لا بالعكس. زعما فرحان ما والو، زعما واش راه finale شي حاجة عادية، زعما راه كنعيشوها حنا ديما. انا فرحان لهذا الجيل بعدا، كاين شي دراري في هذا الجيل هذا كان خصهم يتوجوا، وان شاء الله كنتمنى على انهم يتوجوا معنا بشي لقب قاري ومع المنتخب الوطني بشي لقب قاري، ويدخلوا للتاريخ من اوسع الابواب ديالو ان شاء الله، كواحد من احسن الاجيال اللي لعب الكره في المغرب. الصراحة لا بالارقام لا بالالقاب لا باي حاجة. الحمد لله زعما الله يعطيهم الصحة، شي حاجة كبيرة. الله يعطيهم الصحة. اللهم تحيدها لهم، اللهم امين، تحيدها لهم، انت واحد ما يقدر يحيدها لهم. شنو هاد ال finale ولا coupe du monde، demi-finale ديال ال coupe؟ شنو فيه ال finale اخويا؟ ال finale بعد بجوج finale تيبقى coupe d'Afrique اخويا، coupe d'Afrique نوصل ل coupe du monde عاوتاني وحاله اخرى تشدني حاله اخرى. ونقول لك عاوتاني coupe du monde هذا. المهم انا في اللي coupe d'Afrique مع 76 ولا شي حاجة. لا مع 76 عينا 2004 من غير 2004 راه شي حاجة كبيرة. ودوزنا اجيال ديال الكواريه واجيال كبار صاحبي ولاعابه كبار ومدربين كبار وما عرفت مالها معانا. ما عرفت مالها معانا، فهمتيني اش بغيت نقول لك؟ راه ماشي 50 عام وهي كتعكس، 50 عام وهي معكسه، و50 عام ديال اللعابه الواعرين، و50 عام ديال المدربين، و50 عام نص قرن. ما بغاتش. زعما علاش ما ديناهاش حنايا؟ وخيتنا اخويا حتى حنا نديوها شي 3 المرات متابعين، حتى حنا ونزاو واحد 20 ولا 30 عام حتى حنايا. دابا زعما في كل عقده اللي دينا ان شاء الله. علاش نسربكو شي جوج اخرين؟ علاش؟ ليه مالا؟ مش عرفتي ديك ليه مالا؟ وليد شي حاجة زعما نديرو شي وليد شي حاجة. وليد اثبت على انه احسن مدرب، هذيك قالها فاش في تاريخ كره، تاريخ في المغرب، oui، في تاريخ ديال الكره ديالنا كان قالها وكان عنده الحق فيها. وثبتها، اثبتها اليوم بالضبط. انا داكشي اللي طرا اليوم ماشي ساهل زعما، وخي ما يديش la coupe. ما ديتي عاوتاني بهذاك التعزام ديالك. لا هذه هضره اخرى عاوتاني، كيفاش ما يديش la coupe؟ انت عاوتاني على هاد الفلات هادو عاوتاني شي بدا عاوتاني بديتي على وغادي بكم مزيان. بغيتي ما غادي بلا فرحانين بالسيد، انت باغي دوز ليه صاحبي. لا عطيني جاول ما دوش la coupe شنو هانيه؟ ما هانياش اخويا. الله صاحبي تنكد علينا صاحبي بعد. الله يرجعوا لك النقاط الضعف ديالك. لا حاشا، ولله عندما كاين بان نقاط القوة. ان شاء الله غادي كنربحوا ب la gestion ديال وليد. اي نعم كنبغيو نربحوا في les matchs، ما كل ماتش وعنده الادارة ديالو، وعنده لعب ديالو، وعنده لعابه ديالو، وعنده سيناريو ديالو، والسيناريو ديال هذا الماتش هو هذا اللي عشنا اليوم. ماتش كبير الحمد لله، حنا اللي سيرنا الماتش، ما كناش efficaces، ما ماركيناش، ولكن كنا الاخطر، كنا الاقرب لل poteau، كنا الاكثر استحواذ، الاكثر شراسة. عرفتي قداش هاد نيجيريا باش جات نيجيريا؟ عرفتي قداش؟ راه شوف ضد الخصوم الاخرين كيبانوا. وحوش. غاليين كيفاش هكذا المنظومة كوتش تتساطح مع هذاك milieu terrain، يعني بغاو الدراري باغيين، وبرافو عليهم. اليوم الدراري تحاربوا زعما الصراحه. الدراري كيضحيو. داروا حرب. الدراري كيضحيو. يضحيو، الله يعطيهم الصحه. والله الا شفتوهم من النشيد الوطني الطريقه باش والله حسيت بهم داخلين عازمين باش يربحوا. وليد باش كتبان. وليد ما عاقل لا على X لا على Y، اللي واجد راه كيدخلو، واللي داخل في la compétition هو اللي كيلعب. هذه اهم نقطه خص تطرق لها، هو ان وليد تبدل 360 degrés، حيد اي حاجه عندها علاقه بالعاطفه ولا الحب du monde. وهادي واجي ندير لك ال moral، ما كاينش هادشي، ماشي على حسابي انا. والدليل على ان الفرقه اللي كتلعب دابا راه فرقه جديده على juste avant la CAN، فرقه مغايره. ال milieu اللي كنلعبوا به دابا راه ما كناش كنلعبوا به. ما عمرنا لعبنا بهاد التشكيله، ما عمرنا لعبنا بهاد التوليفه هذه. لعبات مع بعضياتها، هذه تخلقات في la CAN. هذه تخلقات في la CAN، وهذه الا بقات غاده كتلعب مع بعضياتها مع شي اسماء ولا جابوا ال forme راه غادي يكونوا واعرين. يمكن عاوناتنا الظروف شويه، la blessure ديال سايس امرابط، شفتوا للركراكي بان راه اللعابه الواجدين راه ما غيتوعتوش وغيكونوا واجدين وغيعطيوك، وهادشي اللي شفتات ليه المباريات. الماتشات بينوا لك على ان اللعابه الصغار ف l'âge واللعابه اللي مزيانين وموجودين وكيدوزوا من forme، اليوم هما اللي وقفنا عليهم. متاكد انا نبيل ان وليد كون عارف راسو غادي يتحط في هاد المواقف وهاد قله الجاهزيه اللي بينوا عليها بعض العناصر اللي كنا معولين عليهم، والله ما كان يعيط عليهم. راه وليد بشر حتى هو ممكن يخطأ. لهذا انا كنت كنقول بان اللي ما عاونش وليد عاوتاني وخلاه متحفظ هو les choix اللي دار حتى هو، فهمتيني؟ كون دار des choix اكثر جاهزيه واكثر يبان احسن، اكثر تنافسيه، هو حتى حنا هو بقى محافظ على ال groupe ديالو، فهمتيني؟ هو بقى مآمن بشي اسماء mais وسط la CAN فر فيهم باش نكونوا متفقين، ها هما معاه في المجموعه، ولكن راه ما تيشوفش فيهم. واخويا ملي كيبان لك شعب 40 مليون كلها، ماشي انت في كوت ديفوار ويتبعك في فيسبوك، احداك والله الا حداك عند ودنيك، ومولاي الحسن كيتفرج في كل ماتش، تبارك الله. اش غدير؟ جايب لك بالتوني ديالو، وكيخوتوا بسميه اللعابه وتيفرح بحالو بحال الجمهور. لا ما كان ليه العاطفه والحب، صافي سالينا، واخا يكون خوك واخا يكون ما صافي سالينا، سالي داك الفيلم. دخل لي غيموت، دخل لي الواجد، دخل لي اللي قلبو عامر، اللي غيمشي غيحط رجليه. حتى حنا كان عندنا الحق فاش قلنا ليه فين كنتي يا وليد؟ والله العظيم فين كنتي يا وليد اخويا، فين كنتي؟ هذا هو وليد باغي، هذا هو وليد اللي كيصدع الخصوم، وهذا هو وليد اللي كيقرا الخصوم، وهذا هو وليد اللي كيلعب اللاعب المناسب في المكان المناسب في الماتش المناسب. حيت انت وليد راه غادي ما غتبانش، واخا تكون انت تكتيكيا fort ب des choix ناقصين راه ما غتبانش. هذا هو وليد ديال les conférences، كيوجه الخصوم، كيتصدى للخصوم، ماشي وليد اللي كيدوي مع الجمهور ديالو. لان اكبر قوه كانت عند وليد كنقول هي ف la com اللي كتخلي الجمهور ديالو كله معاه، لانه عارفينه كيضغط على الخصم وكيحيد الخصم على كيحيد الضغط على الفرقه ديالو. وهذه كانت من النقاط اللي ربحاتنا الماتش قبل، لان الإريك شال كان كيعرف وليد ما كانش غادي يتعامل بهذيك الطريقه، لانه كانت شويه ديال المراوغه، تصريحات هذوك مراوغه حامضه ديال وحنايا غادي نخليو الكره للمغرب، اللي هي اللي خلات وليد انه يفطن ليه وي anticiper ليه ويوجد ليه حتى قبل من الماتش، لانه راه contre-attaquer حتى قبل من الماتش اخويا سعيد. غير هو راه يمكن إريك شال ضحك بها، ولكن راه خلى الكره بزز منه اليوم، ولكن راه لعب بضغط متقدم، ولكن راه ما شدش الكره بحال الماتشات ديال الاخرين. لا ما يمكنش، حيت لا خليناه يشد الكره بنفس الطريقه كنا غنلقاو صعوبات كبيره. خصك تحبس ال danger من la source اصاحبي. وفين مشى واحد اوسيمان؟ ايوبي وهذوك العلماء تنقول لك اللي كاينين في ال milieu مازال terrain. ايوبي بان شوية انا أوسيمان. لقمان. ايوبي ولا تيطيح باش حتى ياخدها. بلاصة l'arrière gauche باش ياخذها ولا بلاصة l'arrière droit. ولكن اللي كانوا تيخلعوني هما اللي ما بانوش اليوم، انا بحال لقمان واوسيمان راه. شنو وقع لاوسيمان اليوم؟ شنو كيفاش قدرنا ن isoler وه؟ ما بانش. خبيناه اليوم، خبيناه أوسيمان. كتخبي عليه الكره، كتخبي عليه هذوك اللي كيوصلوها ليه. عليه بالكرة من دو ما خليتيش الكره من توصل، كيفاش توصل اوسيمان؟ وما واخا خليتيهاش. اللعابه الكويريه عنده باش وما خليت- يوصلوها ليه ما قدروش. وعاوتاني سعيد اسمح لي راه قاطعتك، ما خليتيهاش توصل بالطريقة اللي كيبغيها هو. سديتي عليه. لانه انت كتوصل ليه وانا كتوصل ليه en déséquilibre، في حاله اللي خصو يدير فيها غير rétro-passe، ما مرتاحش، خصو يلعب بال déviation. ما حطيتيش في des situations اللي كيبغيه هو، فين كيقدر يتفوق. وهذه هي نقطة القوة ديالنا اليوم، هو ان حبسنا الخطر عندهم. وقلت لك انا كدما اوسيمان ولوكمان بعد على poteau، انا راه مرتاح. وهادشي اللي درنا اليوم. خليناهم بعاد على poteau وبعدناهم على ادامس ما جاش اليوم. والو، زرق اليوم. ابور اليوم هذاك بحال شي حيط اليوم يا تما جا حدا الحاج شوية حدا حكيمي، مازال داك سايمون اللي دخلوا في ال deuxième mi-temps. هذاك ما دخلش. موزيس. هذاك كان شوية يقدر يدير لنا متاعب مع شوية، لان physiquement حكيمي شوية طاح في الاخر بدنيا. ولينا خايفين في les transitions نتخادو، surtout على دويت معاك على الرسم لانه تبدل من واحد نظام اللعب لنظام لعب اخر. لانه الخصم ما تنساش بانه راه طمع فيك واحد الوقيته، حتى هو بغى يمشي يقتل الماتش. كان ما قدش حمزة، ولكن ما قدرش. برافو عليك اخويا سعيد. ما عرفتش، كانت انا جاتني بحال اليوم كانت توليفة فيها جمهور، فيها تكتيك ديال الوليد، فيها روح ديال اللعابه، كلها خلات على ان سميات وفيها خصم قوي، فيها خصم كبيرة بحال اوسيمان ولوكمان، فيها خصم قوي، فيها خصم قوي ما يخدم اداء قوي. بالمناسبة كيبان لك انه ما قدرش، اما هو خصم مرعب صعيب زعما. لا شتي la qualité de joueurs، la qualité de jeu، لا شتي السرعة في الاداء والسرعة في les transitions. شوف البالون ما تعرف تشوف ال contact كيفاش، كتشوف les balles arrêtées اللي القوة، نقطة القوة ديالنا في هذه المنافسة في هذه المسابقة هذا ما قدرناش. صعيب. كتبين لك مدى التنظيم ديال هذا الخصم هذا اللي لعبتي معاه ومدى القوة ديالو. حجره ثقيلة حيت حنا تفوقنا عليه في les balles arrêtées ضدنا اخويا حمزة. جاو من les balles arrêtées وما داو معنا حتى كره تاهم فيزيكيا وفيزيائيا. تبارك الله مزراوي فين طلع اوسيمين درقو مزراوي. واخا اوسيمين طويل تبارك الله، ولكن الدراري كانت عندهم هذيك الروح، برافو عليهم والله. عجبني شي حاجة في حق ديالهم. صافي الرباح، نتسناو ال finale اخويا نبيل. اللعابه اللي كيطلعوا الكره في الوقت المناسب، كيقراو ال trajectoire مزيان. ما كاينش شي حاجة في خاطر اوسيمين. سخفنا والله الا سخفنا اخويا. كل واحد الواحد هكا اخويا، سير اخويا واحد الواحد. داك الصبان عندك تبعني الستيلوات. سمحوا لينا ولينا راه فوندور راه قولينا واعرة قولينا. انا نخبي ديالي، انا نخبي. شنو علاش قسمتي لي هادي عوجه؟ الحمد لله انت عندك هاك، انت عندك واي ما عندهم ام فرومه نقول يعطيك باش تعمرها. كمل عليه هو. ما عندي كاملة رسيف هذا. هذه بخاطر اوسيمان هذا. العشرين هذه بعد. ها هو اوسيمان داخل هنا تنقص. هو عندي لوكمان باسيل لوكمان عندنا هو صغير. قالبن. لا حمزة باصي خصو يكون كبير اصاحبي. زعما عريض. وجه باصي فين باصي؟ ها هو باصي. لوكمان تحس به لاعب ومستمتع، كيدافع ومستمتع. واش بدينا اوسيمان؟ انا والله تنديرو في التشكيلة المثالية ديال Coupe d'Afrique. Oui هو المزراوي. شحال فيه ديال اللوز لوكمان. غني باصينا ما تكملوا حتى الغدا. واه انا عجبني هذاك لاعب كبير. الله يفكاو لينا فوندور. راه هو اللي بين هذاك اللي حداه مزيان. حتى هو كيلعب هو. اجاي ياك. اجاي هو جاي ديك شدك عطاه ليه. لا هو تبارك الله عنده الضربة مزيانه. كوير واحد الكره واحد قلنا لي راه مارسيل. والله لا مارسيل واش كيدير. واو. لقاو لنا fondeur اخويا. تبارك الله. عجيبة قلت لك، عجيبه. وغادا معنا تاهي، فهمت؟ الرزيقه ديالنا شويه. لقاو لنا fondeur، فهمت؟ مع العشرين ما كاين الخير، اللهم لك الحمد. الحمد لله. هادي ال champion ما كاين، غتعيشوا معنا هاد التيترات ان شاء الله العشرين. والكادوات. كادوات والتيترات. الحمد لله، الشكلاطه العشرين من هنا Coupe d'Afrique جاي تقدروا الشكلاطه. من نهار كره في 90 بدات والتيترات بداو وكل شيء بدا، الحمد لله. الحمد اللهم لك الحمد. معكم العشرين، انتم هما السبب. مراد الهضرة هذه ما كاينش شي عفو ولا عشرين، لا. صاحبي بقى تفكر فينا صاحبي، واش مريض صاحبي ولا مالك؟ من التيترات. يلا نمشيو نشوفوا شكون ربح معنا عام. ربحوا جوج لان ديك النهار ما ربحناش. سكينه، اوه مزيان. ترى motherfucker هو اللي ربح. motherfucker، motherfucker عيدو. يقولوا سعد. تا motherfucker عيدو. لا محمد. made fuck. محمد FAK. برافو made fuck. لا خص بانت لي سكينة تحت منه. بان كازو كاين انت. الله. لا لا، بغينا العنصر النسوي تا هو يربح شويه، ولكن ترى قوة الكره بالليل. اللي بان لي. اذا ال gagnant الاول. قلت لك سكينة اخويا حمزة ما عبد الواحد منطق الحجوي، خونا. خونا السيمو. العجوي، oui. سيمو. السيمو راه لاح البارح، عرفتي انت لاح. خلي الله يسهل عليك. لا، قبل ما تبدا نيجيريا والمغرب، خونا السيمو كنموتوا عليك اخويا. تبارك الله عليه وتبارك الله عليه. تبارك الله عليه، انا ديما كنتفرج فيه bien sûr. والله الروح والشغف ديالو وتمغربيت ديالو. أدب. وتلاقينا به وداك الشيء، انسان درويش زعما الصراحه. مخلق، عز تبارك عليا الله. ملي تلاقيت به، زعما انسان خونا درويش السيمو. ومخلق ومؤدب، والله كما كيبان. الله يسهل عليه، داكشي اللي كتشوفو راه هو الواقع. والله العظيم le gagnant الاول ميد فاكسيس، هذا هو ال gagnant الاول. ال gagnant الثاني وعد وهاب. دير fake fake. بس هي خيو. fake احسن منه. يلا سير ميد. فيق الفيق. ميد فاق فاق، نديرو فاق فاق. ميد فاق. ميد فاق. ميد فاق مع سيس. الستة راهي. فاق مع الستة. فاق مع محمد فاق مع الستة. رومان فاق مع الستة، وعبد الوهاب شربويت 7 ام 7. هذا عميل، هذا جاسوس هذا. 7 على 7 هذاك. آه. 7 مليمتر هذا. برافو عليكم، برافو اللي كيربحوا معنا العشرين عام ديال الشوكولاتة المقدمة من عند كاولينا fondeur، partenaire ديالنا في حلقة اليوم. التليفون اخو سعيد. احتفالات احتفالات. لا والله عيطت لي بنتي. والله انا غنقرا عندي معايا دي كاملة للدار. ديها باش ينوض لك. تبقى نوض. ينوض لك اللوز في راسك، ديها. عندي معك شي وحيده. يا ديال الله يشعل. لا بنات قرا. فين ضروري. ضروري شي وحيده. لا تما يا بدات لوح، شوف راسك قولوا. شكرا كوننا fondeur، و bien sûr مرة اخرى سيروا ال pub ومرة اخرى سيروا ال publication غتلقاوها en collaboration مع كاولينا fondeur في انستغرام. طاكيو جديد العشرين ديالكم وديروا abonner la page ديال كاولينا fondeur في انستغرام وفيسبوك باش تربحوا معنا عام ديال الشوكولاتة مع كاولينا fondeur. Thank you. يلا والله يتا كيصفق، والله يتا معنا على القرص. تا هو فاش. نيكو. على القرص. منه. رجع عليه راسه والله، والله يتعذب معنا. يتحلف عليك دابا توقع بلاتي يكبر. طول ما كياكل حاجة في الرب الله دعمتي يرحمه. يا صغير. اخو سعيد. غادي نجيبو ديال البصاقة. تعطي هذوك الرجلين ديال الدجاج. انا وعدكم العشرين finale غنديو la coupe، انا مقرع وال vrai ديال نيكو. مش vrai. لا نجيب ال vrai ديالو، لا بصح خو. شكون عارف نجيب باش غنحامي على راسي. علاش تجيب؟ حيت غنعرفك انا. لا صغير ماشي كبير يا حبيبي. باش نقول لك. لا صغير. ما علمتش. مصطفى محمد اخويا راه ما اختاروش في ال casting الاخر ديال كاسا دي بابيل، ما قطعوا ليه. حنا نشوفوهم مع نيجيريا حتى هما، غنشوفوهم مع كتفرج فيهم حمزه. معلوم. ضروري. نتفرج فيهم برا. مشيو لهم d'honneur. نمشيو. غنمشيو. قولوا مشيو لهم والله. d'honneur والله. قولوا والله تمشيو نديرو شي vlog تما في d'honneur. ما كاين vlog. لا نديرو vlog في d'honneur، نطلعو نشوفو الاجواء ديالها. والله تنديرو vlog. والله راه تنديرو راه vlog. حد غنقرعوا اخر خرجه لينا. انا باغي نمشي نتفرج فيهم على ديك الهضرة اللي فيهم. ولا لا حنا نطلعوها، بغينا نطلعوها. انا ما عرفتش. يقدر يولي يبقى. انا غنتفرج فيهم على الهضرة اللي فيهم وبينوا لينا. حنا بقاو في طنجه، نطلعو لطنجه نتفرجوا. انا ما كرهتش نتفرج اخويا في بلادي. دابا. ان شاء الله. نتفرجها في بلادي انا اخويا، واني هادو غنعصر عليهم باش نشوف كيفاش تفرج في بلادي؟ لا طنجة فين؟ نشوف. ما عندنا تيكا. تفرج في بلادي. عندنا شي تيكيات ال finale غنشريوهم. اللي بغا يبيع لينا حمزة راه كيلومنا، كيقول لنا انتم دايرين هذا البرنامج كامل وفي الاخر ما خليتوش لا ticket. لا فيا ما نقدر نمشي اخويا، نمشي ناخذ خويا حمزة نمشي للجامعة ناخذهم. علاش؟ والله تمشيو نمشيو ناخذ للجامعه، كاينين الناس ديال انا خويا الجامعة حمزة غادي يعطيونا les tickets. حتى أنا عندي اصدقاء يزو ديالي في فيان جور الجامعة عادي نمشيو ناخذوا. انت شنو اصدقاء انت خصك تشري؟ انا اخويا des anciens joueurs اخويا. لا شحال عندنا الناس عطاوني يبيعوا حنا لينا. راه عندنا نصيب في هذه الفرحة هذه اللي كاينه. حتى دابا نعيط للفرده ديالي بونو صيفط لي 10، تفرجوا انتم. الله يبقى يجيب لك طايشي برا. عليها. والحمد لله، الحمد لله. الناس ديال الجامعة ما عمرهم خباو عندنا مساك. عمرك عيطتي وقالوا لك لا ولا شي حاجة؟ jamais d'avis. عيطتي كتمشي تما يخلوا لك كاع جوا ديالك وخلوا لا هو صافي هذاك انت وعائلتك كاع لا بغيتي تجي. لا هو الحمد لله، الحمد لله. هو باش تسناهم يعيطوا عليك. سعيد سعيد غيبيعوا بزاف. هما باش تسناهم يعيطوا عليك ويقولوا لك هاك ticket زعما، ولكن لا راه ما كاينش. والله يا خا نبيل دابا تيعطوا لي 20. جينا زعما علاش عيطوا لكلشي دابا بيناتنا. والله الا دابا نكونوا face. بعض المرات الناس كيتشكاو كيقول لك دابا لما انا تعيط وتعيط لها شحال من ex-joueur، واسمحوا لي الدراري وانتم فوق راسي، واش فهمتي؟ وكاين كاين بزاف ديال les ex. هما راه يعمروا يعني terrain. نقول لك ما تعيطش علينا. ها داكشي علاش. انا نقول لك ما تعيطش علينا. صافي راه اللي بغى شي حاجة يمشي لبلاصته، راه عارف. دابا انت ما غتمشي للجامعة. العيب والعار هو اللي قالوا لك لا. دابا ولا انت قالوا لك ك ex انتوما ك ex-joueur international يمشيو للجامعة ما يخليكمش تدخلوا زعما مثلا؟ ما يمكنش. ندخلوا كيرحبوا بينا خويا نبيل وكيحطوا لينا غرضاتنا. صافي غير انت ما تعيقش، سير لهذا الماتش وخلي صاحبك يمشي للماتش الجاي، واش فهمتي؟ ما تعيقش، ماشي كل نهار، ماشي كل ماتش، فهمتي؟ انا وجهه نظري والله اعلم. وبعد عن المحيط ديال الفرقة. وبعد سير تفرج وسير ما هادي ما فيها والو. ان شاء الله تبغي شي كل ماتش. سعيد. ان شاء الله تشبيع انت برا. chambre تما يا سعيد. حتى المبتي راني واش اخبارك؟ تعيطوا لي صحابي ديما تعيطوا لي خويا حمزة فتاح ما كاينش شي ticket عندك. هذاك علاش كضحكوا قبيلة. والله العظيم صحابونا راه عندنا حنايا فهمتي. والله الا جانا بزاف. حنا والله لقيناهم ربحناهم oui. عرفتي ماشي جاونا هذوك مربحهم. السياج. مربحهم sponsor. sponsor حنا ما هذاك الشيء علاش كنشوفوهمش كاع. عيطوا لينا الدراري. ما والله العظيم. شفناهمش. والله ما شفناهم كي دايرين، راه كنمشيو عطاو السميات للناس اللي كيربحوا، السميات direct لل sponsor كيربحهم. وبقى فيا الحال. ما مشيتيش. كاع نمشيو ال finale. نحاول ندير لك شي مفاجاة إن شاء الله. لا نمشيو ال finale. والله انا والله شاف حمزة الله. قبل ما نقرر. لا لا عرفتي شنو اثر فيا شي لا قال اثر نقرعوا فيا. زعما. هذا الماتش هذا اللي قلت لك اخويا. والله هذا ديال عرفتي قلتيها دابا. هذا ديال نيجيريا. لا ان شاء الله غنمشيو واحد نمشيو القهوة لل finale. واعرة. لا، لا، والله مش الا عظيم اثر شي فيا. حتى لا نمشيو لل finale راه ونضحكوا مع الجمهور ديالنا تماك وغادي نرجعوا نقرعوا هذيك الساعة. الا ما قرعوش لينا تما نيت. والله العظيم. نقرعوا تما الا مشينا. نقرعوا تما نمشيو عند الركراكي على يعني. ال tondeuse الركراكيز. والله والله يا بغيت نقول لك اجي. داب شارجه. عرفت تخيل نديروا. نعيطوا نقول راه بديت كتنبت انت، ولكن بلاتي الركراكي حتى هو خصو يغوفل. ماشي شنو مشى حسين بالحياة. العريق المريض. شنو تدير لينا دابا؟ باش نديروا بحالو ما عنديش انا. والله من حيد. وليد هو ما تعيقش عندنا عاوتاني، فهمت؟ ربي يقول الحياة اللي تجي معاك. حمد تامل. الواري كل حيدك ال moustache حتى هو. ناري دابا ما غيعرفك انت. كارثة. كل ساعة تبدا تقول سعيد كنعرفك انت مال سعيد. شوف ما تيبدا يلوح في الهضرة وانت كتسمعها يا صاحبي. بغى يشري لي معاك. انا ما كنسمعوش بهاد الودن. والله ما هادي واحد سمعتش قرب. والرب ويا خاعد. ماشي هذيك. اش انا كندوي لك هنا. اللي حدايا. وقت ماشي هذيك. لا لا برا برا بجوج. بلاتي هادي. اش علينا باش كنقول لك انت عندك علاقة مع نيكو، دابا انت عينيك خاسرة ودنيك خاسرة، شنو اللي خدام؟ النيف. انت راك ولك خاسر كبار ترى مصوب. حاطين لك هذاك الراس. هذا الشيء كيدير هو يا مركب. والله الا والله الا سعد. صدمتيني. مال. لا خدامه ديك الودن. ما خداماش والله ما خداماش شحال من مرة. انت كتقول لي سعيد سعيد. اشرف غيموت ليه. يلا خويا نبيل. فيها هذا تقول لي راه. يلا خويا نبيل بارك عليك. سعيد سعيد. حنا صمكين. سعيد سويك. مستودع. تحية للسي يضحك على راسك مستودع يحردك هنا وهنا. تحية. تحية تحية مصطفى مستودع. Bien sûr العالم ديال الكره. وتحية أحسن سميكة في العالم. وتحية لكاع الناس ولا كاع اللعابه اللي جابوا لنا ال Coupe d'Afrique ديال 76. تحية لهم. وكنبغيو نقول لهم بان ان شاء الله نهار الحد غادي ندوزوا لمرحلة جديدة ان شاء الله. وهاد اللاعب. وكاس جديدة ان شاء الله. ونهار الحد. والناس اللي ماتوا، اللي جابونا ديك 76 وماتوا، الله يرحمهم. يقدروا يرقدوا بسلام ديك الساعة الله يرحمهم. ومطمئنين ان المغرب الجيل هذا يقدر يجيب الثانية. وهذا الجيل هذا غيكافئ بزاف ديال الاجيال ديال قبل منه. والله وحنا معاكم اخويا. Bien sûr. الله يسهل عليك. وكنترحموا على كاع الناس اللي الله يرحم les خوتنا. ex-joueurs اللي الله يرحم خوتنا. واخر واحد bien sûr هو مجاهد. الله يرحمه. السي مجاهد الله يرحمه، اللي كنظن الله حمزة أكبر. بجوجكم الله عندكم أكبر. علاقة الله معاه الله أكبر. وتانا واشرف، لان موجي. درنا معاه projet fin d'études مسكين، موجي. استقبلنا في الله يرحمه. دار دار كبيرة. عقلت يا اشرف. الله يرحمه. موجي هو اللي عطاني رمضان. في رمضان. موجي هو اللي عطاني نمره 9 اخويا نبيل. بصح. في l'équipe première. الله يرحمه، الله كانوا يرحمه. لعابه كبار. ما يمكنش شحال ظريف داك السيد، ما يمكنش. الله يرحمه. عرفتي اخويا حمزة، كان عندنا projet ديال خصنا لعاب ديال 76، projet fin d'études فاش كنا كنقراو. انا كبرت معاه اخويا نبيل. الله يرحمه مسكين. كان خصنا لعاب ديال 76 حمزة وما لقيناش. الله يرحمه، الله والله يشافيه. الا عقلت يا اشرف. الله مشينا يشافيه. عنده في رمضان قلنا دائما نصور معاه. الله يشافي ايوب. بوردو ياك رايد في مسكين أخويا باريس، عزيز. شارع باريس، دخلنا عنده لدارو استقبلنا مسكين. الله يرحم ايوب. وعيدنا الله بصابر. مسكين. الله يرحم ايوب مسكين. عيطنا كامل، عيط لصحيته. وسع عليه. عيط لصحيته، قال لي غيجيو عندك الدراري ويصوروا معاك، وعيط لصابر قال لي راه غيجيو عندك الدراري ويصوروا. عيط لهم كاملين، هاد كاملين كنا محتاجينهم، عيط لهم كاملين وحق الله. واش كنا خدامين في MFM اخويا نبيل، وقت كنشوفو كل نهار presque. حيت كان تما في ولا في بورغون، كانت كيجي عند بنته. كانت كاريه حدا ياسين في الدار، نفس l'étage. ماما. بورغون، بورغون. وكان تاع كنتلاقى مع موجي ديما، الله يرحمه مسكين. الله يرحمه، الله يرحمه. في هذا النهار السي مجاهد اللي ماركا على البارسا واللي دا الكاس ديال العميد التاريخي ديال الوداد، ديال l'équipe nationale، وخدمتي على الوداد مسكين. واش غنقول لك؟ الله يرحمه واش مسكين. غنقول لك على مجاهد مسكين؟ من capitaine ديال الوداد ل chargé de matériel. اش غنعاود لك؟ واش مؤلم داكشي. اش غنقول لك؟ الله يرحمه، الله يرحمه. الله يرحمه. الله يرحمه، الله يرحم جميع اللاعبين السابقين مساكن اللي ضحاو بوالو. واللي اللي حي الله يعطيه صحيح. كان قال لنا عطاوهم مليون فاش داو Coupe d'Afrique في 76. عقلتي قال لنا عطاوهم مليون في هذيك الوقت. واللي حي الله يعطيه صحيحته اخويا نبيل. وجا حنا عندهم ولي فرحانين. العهد اللي هو الملك ديالنا، الله ينصرو، جا عندهم ديك الوقيته، فهمتي شي حوايج. مليون في 76 شحال تكون داير؟ شحال تكون دايرة؟ شي مليون و40 الف فرانك دابا. شحال داير مليون دابا حمزة؟ شحال؟ المليار. هي مليار ياك في 76. و 76 مليون كتشوف، لا لا. وراه خبزه راه كانت دايرها 2 ريال، 4 ريال. ولكن مليون هي مليار حمزه، حمضتي يا حمزه. ضربها ب 10 هي 100 مليون، مليون هي 100 مليون. تقدر تكون 100 مليون، تقدر تكون 100 مليون ياك. 76. حسيتيهم 76. ما حسيتيهم. قلتهاش شكون اخا. حسدهم حسدهم. لا واش راه تيقولوا تدوز كحدا هاد الارض هادي، تيقول لك هاد الارض هادي راه تبعتها ب 100000 ريال. 100,000. وهي دايرة 2 مليار. اذا مليون. كنتي شحال هادي كنتي جوج. لا، تنعطيك هذا exemple، الهضرة اللي كيقولوا العامه، ماشي انا. ايوا. ما حنا قانعين الحمد الحمد لله. لله والله. ايوا، الله يسرو ان شاء الله. اول عشرين غدا غادي تكون l'avant-match، ما كاينش يدي في الدخول الدراري. غدا ان شاء الله حلقة في ال showroom ديال كيا. على l'adversaire. على l'adversaire السنغال، وغتربحوا معنا بزاف ديال التوليات العشران، غنجيو عاوتاني. المهم راه ونشوفوا فين وصلت هذيك الطوموبيل اخا سعيد. والله. راه باغي تركب اخا سعيد، قلتي لي باغي تركب. والله تنعصروا لديك كيا. باغي تركب في هذاك الضو اخا سعيد. يلا. قلتي لي والله في الضو. يشير. كاكينيو I love. غاغو، غاغو. Allez غاغو، allez غاغو، أوه، allez allez allez. Thanks والله خويا تنسخر. نبيل. هذا شنو هو؟ بطل افريقيا سعيد، بطل افريقيا. سعيد بطل افريقيا. سعيد بطل افريقيا، سعيد بطل افريقيا. بطل افريقيا برزاق. الله يبارك. الله يعطيك الخير، شحال عجبتني هاد بطل افريقيا. والله جا شي مساعد الله المدرب يسعدك. الثاني، والله العظيم هذا كيطمع. فهمني. وين؟ على خدمتي physique. تما. دخل تصرفق شي لعابه عند واقف على خدمتي، لا محامي على الركراكي تما، تما جو هاد سير. دوفر اريكشن دوفر. لا لا حاشا، لا حاشا، لا ما كاينش داك الشيء. غير هو كتشوف كيفاش راه ال banc de touche، راه داكشي agité. ما شتيش مصر مع السنغال وما شتيش واحد l'action tout à l'heure عاوتاني. بصح. خصك تكون سبع حتى في ال banc de touche اخويا نبيل. واش ما يغولوش عليك. خلينا هادشي تنهضروا فيه. عارف اللي دار كوبدا مع l'arbitre، ال quatrième arbitre. ما فيغ. Après le match, je vais 15 discuter un peu. Vas-y. يلا العشرة نتلاقاو في الحلقة الجاية ان شاء الله، ديما مغرب، وبرافو عليكم ومبروك عليكم. تشاو تشاو.